انا تعيب خالد. خليها تاكل اخوي، ترى الله كثير. يا رزق سبحان الله يرزقك. وهي براءة اخوي. هاي براءة. تشبه البوري تقريبا. هذا بوري سوداني. انا زي ما انت اخوي. سلطان ابراهيم؟ سلطان ابراهيم اخوي. وين؟ لا لا مش سلطان ابراهيم. ايش هاي خالد؟ تعال شوف. هاي خالد. هاي ابراهيم المخ هذا اخوي. سلطان ابراهيم. هذا زي ما الرب بتاعوش.